اخواني، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم اني جبت چبس مال ابو جنه، اللي هو مو چبس هذا، العفو، شاميه. ليش الشامية جبت لهم؟ لان الشامية بيها فوائد. يا فوق. بيها فوائد. لا، احسن لا. من الچبس. لا عليه. فاني مو همينه فوائد وهمينه نشوف حظنا، كل واحد وحظه. اول ما طلع حرف الواو نربح سيارة. اي، فهسه اول واحد راح نبدي بحظ سيلين. يلا. افتحي مالتك، افتحي، يلا افتحي، اشوف حظك. حطه كل شيء. كل شيء ما طلع، هاي اول حظ. هسه اني يلا. خل اشوف حظي، يا الله. يلا. خل نشوف. لا لا. او احنا حظ ما عندنا، يلا عادي. ياسين. هسه ياسين. لا لا، هي لا لا هي. يلا هسه انت، لا انت. لا بابا، مو انت. يلا هسه انت. ولا ولا. يلا يلا، خل نشوف حظ منسه. هاي مال منسه. إيه. إيه. يلا انت ذبي. يلا يلا، قول يلا. خل نشوف حظك، رفعي رفعي. خرب الحظ، هم ماكو. تعال ياسين، هسه ياسين. ولا ولا، قول له اطلع حظك انت بابا. يلا، يا الله، قول يا الله. مع الاسف ما طلع لنا شيء. طبعا انا باح اشتريت واحد فقط، طلع لي بيه حرف النون. فاحنا ايش راح نسوي؟ يوميا تجربه. شو نسوي؟ يوميا نجيب اربع اكياس حد ما نربح السياره. بابا. إيه. بابا، خلينا نجيب كرتون. ليش؟ مو ذا يجي اربع، شلون غير يخلصن؟ هو احنا راح نخلص مال الاسواقات كلهن. فاحنا يوميا راح اجيب لهم، هسه اليوم جبت لهم شاميه. لا لا. آه. اشو ما ربحنا، ما ربحنا. بابا. يقول لي لا، يقول لي لا، شو ما ربحنا. بالسيارة. اي، قل له شو ما ربحنا. هسه شلون احنا يعني جبنا واشترينا وحظ ما عندنا؟ لو انت ما خال كلهن بيهن. حتى ما ربحنا ولا سيارة ولا فلوس ولا سيارة كبيرة ولا حرب. شنو السالفة ما ربحنا؟ شنو ما عندنا حظ احنا؟ انت احكي من احكي، يلا. ما عندنا شيء، ضاع. هو بيشي. اي، هاي كاتب هو باعي، خلينا اجمع حروف اسم واربح سيارة. طلع كذب علينا. خابين بالحافة، ماكو. هاي شو نسوي؟ يلا هاي شو نسوي؟ ننتظر حد ما يطلع لنا ربح. هذا هو. يلا تابعونا، سووا لنا like واشتراكات. وهذا ياسين، قول لهم، يلا قوم شو يسوون لنا؟ like واشتراك وفعل جرس الجرس. يلا يا ستي. واشتراك، فعل جرس الجرس، هاي سكارك وكل شيء جديد. اي، وانت يلا قولي لهم. حط like واشتراك، فعل وكل شيء جديد. وانتظروا كل ما هو جديد بقناة طان نعيم. bye.